اللي الدولة هي en même temps قررتهم، par exemple 1% هذاك اللي داه معاك. انا مواطن جزائري، هاد البلاد فيها كاع الثروات، ماشي كيما ما باليش انا بلداني ما فيهمش ثروات. بلداني ما فيهمش ثروات، même يتقدم يدير هذا ال projet تاع l'ANSEJ ويمد المواطن ما يستحقش منه. كيفاش الدولة تطمع في مواطن جزائري اللي عنده ثروات، وشاب جزائري ما عنده والو، عنده ثروات في هذه البلاد ومحقه يديها، محقه يديها ديك الثروات، تمد له دراهم تتعاونوا ومن بعد تدي معاك pourcentage. هذاك pourcentage non seulement بالك كاين اللي ماشي ما نقدرش نخلصوا، تقدر تخلصوا، بصح كي نولوا حنا دولة اسلاميه، احنا رانا شعب مسلم، كي نولوا الصح هذيك حاجة ريبه. علاش تربي لي دراهمي ولا ترجعني ملي كنت بطال نولي بطال ومدين؟ هذه فيما يخص l'ANSEJ، هذا الامر اللي تسمى. الله يبارك، هضروا déjà، الله يبارك، الله يبارك، تقدر ديرو partout ما تحشمش به. ندير اوباما يهضر معاه دوك، يقصر مع اوباما normal normal. انت يا مواطن كيما قال لك جاي من noir et blanc، يجي مازالو مسؤول يجينا من noir et blanc، costume اللي لابسو مازالو قديم، يجي حنا يفرض علينا عقلية تاع دوكا. ولادو اللي شباب، ولادو يا اخي شباب كيما حنا، حيلي على بالو شنو يدير، ولادو كاع بعثهم الخارج. لو كان شاب لهاد البلاد ويقول حنا نخدموا لكم، خلي ولادك معنا وخدم لهم. ولادك هربتهم وقت تخدم لنا، ماكش تخدم لنا، اخدم لنا. جيب وليدك يدور معايا باب الواد، وري له كش يخدم لك. وليدك 5 دقائق ما يعيشهمش معايا في باب الواد، والله غير 5 دقائق ما يعيشهمش. انا نعرف كيما قال لك، هذه هي كانوا بكري الخلفاء الراشدين هكذايا، هذه مسؤوليه، هذه هي كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: وكلكم راع وكل راع مسؤول عن رعيته. هذه هي المسؤوليه. الا ما على بالكش، des fois نقول لروحي، نقول انا مزية كي غدوه مغدوه تخلص الدنيا، ربي يفتف لي كاع هاد المسؤولين. كي ندير انا السيئات هما اللي يمسحوهم لي كاع، كل واحد ينحي لي سيئه يمسحوهم لي. الحمد لله، وان شاء الله نقعدوا هكذا ونكملوا هكذا، ونتمناو البلاد هذه البلاد تقدم لقدام ويعطوا la chance لخاوتنا الشباب. خاوتنا كاين خاوتنا يخدموا، خلوهم يخدموا، خلوهم وبركات، وفيقوا بلي فقنا لكم، فيقوا بلي فقنا لكم.